زعلك طيارة، عالشر ندور دواره. Was a productive damn day. خالي خالي ابن اختك. يابا، شنو السالفه؟ خاطر الكعبه، مش فيكم ما شايفين؟ شوف سيارتك، خل اوديك المستشفى بسرعه. ايش في؟ منو؟ شيل السيارة، روح السيارة ودي افتح الباب بسرعة. نزل يدك لا اسطرك تسطير يا ابو الشباب. لا يا شيخ. ايه. اظل قدامك. السلام عليكم. نعم يا عمي. بيش الراس؟ راس 500. 5,000 فلوس يصيرن؟ راس بليف. ايه. جايب طبايقه. ايوه نعم. طب كيف انت يعني عاوز تبوظ شرع ربنا شرع ربنا؟ انا وين شرع ربنا تبوظ؟ هاي فوائد كريس. من كون الاكوان وحق دم الحسين. ايش بتسوي انت؟ انا متخبي. اقسم بالله الثلاجه اللي متخبيه مو انت. صبت علي مصائب لو انها صبت على الايام صرنا ليالي. صوب شاي انت. ادري شو تشرب بستة خاطر مكة صاص هذا باوعي ايده حس صمونه تلهيم عاد صمونه ايش مسوي صمون؟ بالعافيه بالعافيه. انت متريق اليوم ولا ما متريق؟ ما متريق؟ جيت تنفس راح تموت، لك راح تموت يا معود. شنو اسم البوسه بالانجليزي؟ بالانجليزي البوسه kiss kiss. لا بالقرعان، لا والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك والله اخوي اركض. شوف يا تفتيش تفتيش شو. يا مسافرين في ملا ما ادري وين. كذا على العراق. هنا وتوقف. شنو السبب؟ العراق خط احمر من صغيرهم الى كبيرهم، احلى تحيه لكل العراق. العراقيين طاحت شواربكم والله بالنعال على رؤوسكم، ولو هسه اقدر. يموتون جهالي اربعتهم. ما انسحب منه يابا، بالعباس ما انسحب، بالعباس. شكو جاي وراي؟ اروح لها الخاطر خلت ايدك. معقولة تفكرين بهاي الطريقة؟ هاي تفكير غلط وكل شيء بيه غلط دولي. اي طبعا كل شيء غلط، وانا وطني حبيت واحدة مثلك. لك لو انت راسك. تحت راسي؟ ايه يلا. انا عارف والديك وكنت اقول لك الوضع ما عاجبني بالشركة. لا. كلش ما عاجبني. لا بربك، على راسي والله. احس بارباحنا جاي تقل. يعني صدق ايش قد ارباحنا بهذا الشهر؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك. شلون؟ دريد دريد، لا. 10 مليارات. يعني وجبتني هنا بيدك. قوم سوي لنا محلبي. حسبنا الله. يلا bye bye.